السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. غنشارك معكم السيرو ديال الكحة. عندي بصلة والقرنفل والثومة والحامض والعسل الحر. غادي ناخذ البصلة، غادي نغسلها ونحكوها بالحكاكة، وتبعوا معايا تشوفوا الطريقة كيفاش غادي نصايبوا. غادي نحك البصلة، وهذا السيرو مزيان للناس الكبار، مزيان للدراري الصغار من 4 سنين الفوق. انا دائما في الشتاء هذا هو اللي كنستعمل لاحفادي ولولادي. ما فيه حتى شي اضرار جانبيه. العسل زوين في هذا نزله البرد. البصله فيها فيتامين سي، الحامض فيه فيتامين سي، الثومه وكذلك حتى هي فيها فيتامين سي، وما فيه حتى شي اضرار جانبيه. مزيان هاد السيرو مزيان الا كان الحلق مجروح، مزيان كيصفي الكلاوي، مزيان للنبوله، وكيرطب الكحه. الا كانت التنخيمه قاصحه كيخرج التنخيمه من الصدر، كيحل دوك القصبات الهوائيه ديال الريه. يعني ما فيه حتى شي حاجه اللي غضركم. وتعطيوه للدراري من 4 سنين للفوق، للناس المسنين. مزيان فيه كيقاد لا طونسيون. وتبعوه واحد مده 15 يوم او 10 ايام هي القليله، لان ماشي تشربوا واحد النهار وتقولوا ما دارنا والو، راه ضروري تتبعوه. نتوما تنحكوها هكاك، ملي كنغسلها ونحكوها هكاك بلا ما نقشرها. كيبقاو غير القشور، لان هادشي غادي يتصفى، ما واخا يطيحوا القشور معليش. نعصر الحامض، ما كاملش كاس، غادي نزيد واحد الحامضه لان خصني نزيد شويه. واخا هاد الكاس راه كبير، راه كبير من ديال العنبه. زدت واحد الحامضه. ودابا غنزيدو على ديك البصله والثومه، غنزيدو على البصله ونخليهم يطلق داك القرنفل فيهم. غنزيد القرنفل. انا درت غير واحد 6 ولا 7، لكن تقدروا نتوما تزيدوا. لكن الا غتعطيو للاطفال الصغار بركه ما تزيدوش، غير هكا. العسل ما كنديرو حتى للتالي، حتى نصفيه، كنخليه يضل هكا. دابا صايبتو الصباح وما غادي نعصروه حتى لا غد ليه ولا في العشيه، حتى كيطلق القرنفل فيه. دابا بعد ما بقى حتى طلق، راه خليتو نبات هكاك. دابا غادي نصفيه بواحد الشبكه هكا. ديرو في الشبكه ونعصرو مزيان. ونتمنى تجربوه وتعطيوه لوليداتكم وما تخافوش منه، وتشربوه نتوما في هاد الوقيته ديال البرد والكحه. واخا ما تكونوش تكحوه، هذا كيحمي من النزله ديال البرد. كنعصروه مزيان حتى هاد الخش اللي بقى تقدروا ديروه في قرعه وتزيدوا عليه الماء وتخليوه وبقاو تشربوا الماء ديالو. ديروه في شي قرعه ديال ليطرو وديروا له الماء وخليوه، وكل صباح شربوا منه كاس. هاد الباقي اللي هادشي اللي بقى في الغربال. دابا غادي نكبوه هكا في خرعه. شحال خرج لي هذا؟ راه يدوز لكم 15 يوم ولا 10 ايام، لان تبقاو تشربوا معلقه الصباح ومعلقه العشيه. دابا غادي نزيدو 2 معالق ديال العسل.
معالق كبار. نزيد معلقة أخرى ونخلط حتى ما يبقاش يبان العسل، وراه ما كيخسرش، واخا يبقى شهر في الثلاجة ما تخافوش منه يخسر. تخلطوا حتى كيذوب العسل لأنه تياخد شوية الوقت. كيولي كيتبدل اللون ديالو، كيولي بحال السيرو. وبعد ما داب داك العسل، دابا تبقاو تاخدو معلقة بحال هادي، معلقة الصباح ومعلقة العشية، ونتمنى الشفاء للجميع ونتمنى تجربوه. وملي تكون غير شي حاجة عادية ما تحتاجش ما تكون شي حاجة خايبة اللي تحتاج للطبيب، نتمناو نرجعوا لهاد الوصفات الطبيعية ديالنا، لان هادو هو باش كنا نداويو الكحة، ماشي ملي كتكون الكحة غير قاصحة ما كاين شي حاجة الله يستر في الرياء، شي حاجة اللي خطر اللي خصها الطبيب. كنتمناو ترجعوا لهاد الشيء الطبيعي نعاودو نبداو نعاونوا به وليداتنا.